أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. यकीनन आसमानों और ज़मीन की पैदाइश और रात और दिन के अदलने बदलने में बहुत अजीम निशानात हैं उन लोगों के लिए जो अक्ल रखते हैं, उलिल अलबाब, जो साहिब अक्ल लोग हैं। इस आयत لقد تكرر مضمون هذه الآية في القرآن الكريم بأساليب مختلفة، حيث يذكر تغير الزمن والظروف. هذه الآية قد نزلت بصورة منفصلة في ذكر هذا الموضوع، ولها علاقة قوية بالموضوع الذي تحدثت عنه البارحة، وفيها نبوءة عظيمة عن تغير الوقت. وهناك حديث بهذا الصدد في تفسير روح المعاني، وقد اعتبرها النبي صلى الله عليه وسلم نبوءة عظيمة، لدرجة أنه قضى ليلة كاملة في أداء الشكر عليها، وسآتي إلى هذا الموضوع لاحقا. ولكن قبل ذلك أخبركم بأنه بعد أن ندرس آية واحدة اليوم سنبدأ بالموضوع الذي وعدتكم به، وهو يتعلق بفرعون وأحداث موسى عليه السلام. ولماذا خطر ببالي فجأة أنه يجب أن نبحث في موضوع هل ماتوا غرقا أو هل هناك إمكانية للبقاء على قيد الحياة بعد الغرق؟ ما الحاجة إلى ذلك؟ وما هي الأمور التي ظهرت للعيان نتيجة هذا البحث؟ فظلت الضرورة تتضح أكثر فأكثر نتيجة ذلك. سأحكي لكم هذه الخلفية كلها ليطلع عليها أولئك الذين يقرؤون كتابا واحدا مثلا، أو يطلعون على مصدر واحد ثم يكتبون إلي رسائل قائلين بأنك قلت كذا بينما ورد كذا وكذا في الكتاب الفلاني، مع أن الاستنتاج هذا لم يتم إلا بعد التحقق من جميع القضايا المختلف فيها، والتي حاول الباحثون المختلفون البت فيها. ثم لم تعتبر تلك النتيجة أيضا قاطعة ونهائية، بل أعلنت بهذا الصدد بأنني ما زلت أبحث الموضوع، وأنصح الجماعة أيضا أن يبحثوا فيه. عندما نصل إلى هذا ستعرفون السبب وراء ذلك. الحق أن هذا ضروري جدا لخدمة القرآن الكريم في هذا العصر، وهذا موضوع هام جدير بالبحث فيه، ويجب أن لا يقتصر بحثنا حوله في هذه الأيام فقط، بل أنوي أن نعلم علم الآثار المصرية للأطفال الأذكياء من مشروع وقف نو الذين سيسكنون في أوروبا وأمريكا، ليتعلموا كل العلوم المتعلقة بها ويقوموا بالأبحاث من جديد. يبدو لي أن الاستنباط الذي سأقدمه لكم أو قدمته سابقا كان هاما جدا، ويؤيده القرآن الكريم بشدة، ولكن التحقيق لا يكون من جانب واحد، بل لا بد من البحث في كل الجوانب والنواحي. وعندما يتطرق الحديث إلى هذا الموضوع سيتبين الأمر على الجميع جيدا، وسيتبين ضرورته أيضا. وآمل أن تنقطع سلسلة الرسائل في هذا الصدد لبعض الوقت، أقصد الرسائل التي لا فائدة منها، بل سيقتصر الأمر على رسائل من يملكون علما عميقا، فلن يقولوا بأني قرأت هذا وقرأت ذاك في الإتقان، ويقول الكتاب الفلاني كذا وكذا. इससे पहली आयत पढ़े ना, पहली आयत निकालें। إن للآية إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب
علاقة قوية مع آية سبقتها. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. इससे गहरा ताल्लुक है. ثم يقول الله بعد هذه الآية فورا: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل. هذه هي الآية التي كنت أتحدث عنها. كان من شأن القول بأن الحكم سوف يصدر يوم القيامة والجميع سيموتون أن يجعل المسلمين يائسين نوعا ما، وكان من الممكن أيضا أن يخطر ببالهم: هل سنضطر للانتظار لهذه الفترة الطويلة قبل أن ننال الفتح وسنموت جميعا في هذه الفترة؟ وأنه إذا كان القرار سيصدر يوم القيامة فبأي وجه سنواجه في هذا العالم أناسا قدمت أمامهم وعود الفتح والنصرة العظيمة، والذين قيل لهم بأن الإسلام هو الذي سينتصر. لذا فقد بين هذا الموضوع منفصلا وبجلاء أكثر، فقد قال تعالى أن الحكم الأخير سيصدر يوم القيامة، هذا لا شك فيه. وفي الحكم الأخير ذكر شيئان اثنان: أحدهما هو الحكم الأخير للجزاء، وهذا يتبين من مضمون يتوفون. لا شك أن المرء ينال الأجر في هذا العالم أيضا ولا يحرم منه فيه، ولكن الأجر الذي سيعطاه يوم القيامة سيكون كثيرا ووفيرا، وكأن الأجر في هذه الدنيا ليس شيئا يذكر مقارنة معه. لذا إن القول بأنكم ستعطون الأجور يوم القيامة فهو نسبي. إضافة إلى ذلك أن المراد إبلاغ الموضوع إلى منتهاه. المراد من أمر نسبي هو أنكم تعطون الأجر في هذه الدنيا أيضا. فنشاهد في كل يوم أن حسنة بسيطة نكسبها تصبح مدعاة لأفضال الله تعالى الكثيرة، وأن حسنة صغيرة أو عملا بسيطا نعمله اليوم يجلب أفضال الله تعالى غدا فجأة. هذا ما نشاهده كثيرا، وإن أفراد الجماعة المتوزعين على العالم كله يشهدون ذلك. لذا إن القول على الرغم من ذلك بأننا سنعطيكم أجوركم يوم القيامة يوحي بجلاء أن الأجور التي تعطى في هذه الدنيا نموذج بسيط لأجور سيعطاه المرء في الآخرة. إذن الأجور الحقيقية والوافية ستعطى يوم القيامة فقط. وفيما يتعلق بالعقاب بهذا الصدد، فالذين وعدوا بالعقاب والحكم بحقهم يوم القيامة سوف يتبين أن العقوبة في الدنيا ليست شيئا يذكر مقارنة بذلك، وأنه لم يكن عندهم إلا متاع مؤقت ليس أكثر من ذلك. فقد قيل عنهم أيضا بأن القرارات سوف تصدر في الدنيا أيضا، ولكن لا تظنوا أن قدرهم بالخير والشر سيظهر لهم يوم القيامة فقط، وكذلك لا تظنوا أن القرار لصالحكم سيصدر يوم القيامة فقط، بل قال تعالى بأنه سوف يصدر في الدنيا أيضا حتما. وعندما يصدر سوف ترون كم سيكون الفتح عظيما، ومع ذلك لا تظنوا أن هذا كل ما ستعطون. هذا هو الموضوع المذكور في الآية: ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير، بأن الله تعالى سوف يري نموذج قدرته، وقد ذكر ذلك النموذج بكلمات لا يفهمها إلا أولو الألباب الذين على رأسهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد فهم صلى الله عليه وسلم هذا المضمون فورا، بأن ما ذكر بعد ذلك فورا تكمن فيه نبوءة عظيمة، وهي أن الأزمنة سوف تغير وسيطلع النهار في جوف الليالي، وأن الأقوام التي تتربع اليوم على عرش السلطة أو بقيت أو ستبقى كذلك إلى فترات طويلة، لأنه مذكور أنهم سيعيرون غيرهم في المستقبل أيضا، ستطوى صفحتهم جميعا، وفي نهاية المطاف سيظهر النبي صلى الله عليه وسلم في عالم بشأن المالكية، وكل ما كان لله مالك السماوات والأرض سيعطى للنبي صلى الله عليه وسلم أيضا.
هذه هي الرسالة التي تلقاها النبي صلى الله عليه وسلم تلك الليلة، فقضاها كلها في شكر الله تعالى. والرواية بهذا الصدد هي كالتالي: عن عطاء قال: قلت لعائشة رضي الله عنها: أخبريني بأعجب ما رأيت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت: وأي شيء لم يكن عجبا، إنه أتاني ليلة، هذه هي الليلة المعينة المذكورة، ثم قال: ذريني انظروا إلى حسن معاملته صلى الله عليه وسلم مع زوجاته. قال: ذريني أتعبد لربي. فقام فتوضأ، ثم قام يصلي فبكى حتى سالت دموعه على صدره، ثم ركع فبكى، ثم سجد فبكى، ثم رفع رأسه فبكى، فلم يزل كذلك. هذا كان شأنه صلى الله عليه وسلم، الأعجب من أي شأن آخر. ومن هنا يمكن تقدير عظمة إيمان عائشة رضي الله عنها. لو كانت هناك امرأة أخرى لتألمت من الوضع وقالت: إن حالة زوجي ساءت بشدة البكاء. هذا ما يحدث في هذه الأيام عادة. ولكن عائشة تقول بأنها لم تر مشهدا أعجب منه قبل ذلك، حتى جاء بلال فأذنه بالصلاة، فقلت: يا رسول الله، ما يبكيك؟ وقد غفر الله تعالى لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. قال: أفلا أكون عبدا شكورا. هذه الرواية مذكورة في البخاري أيضا، ولكنها تنتهي إلى هنا، أو مضمونها يماثل هذه الرواية، ولكننا أخذنا هذه الرواية من تفسير روح المعاني، لأن صاحب التفسير ربط علاقتها مع هذه الآية، إذ قال النبي صلى الله عليه وسلم: كيف لا أفعل ذلك وقد نزلت علي هذه الليلة آية في خلق السماوات والأرض. لقد وردت هذه الآية في مكان آخر أيضا في القرآن الكريم، ولكن السؤال هو أن اختلاف الليل والنهار أمر عادي يظهر للعيان دائما على جار العادة. ولو أخذنا الموضوع بصورة سطحية، فما علاقته مع كونه صلى الله عليه وسلم عبدا شكورا؟ لا يفهم السبب وراء قضائه ليله كله بهذه الطريقة عند نزول هذه الآية. إذن لا شك أن ما قلته بهذا الصدد الصحيح، أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى في هذه الآية بشرى عظيمة لانتصار الإسلام العظيم، وبذلك قدم دليلا ساطعا وقويا على كونه من أولي الألباب، بل أنه رئيس أولي الألباب. وإلا لا يمكن أن يتبين لشخص عادي مضمون الشكر العظيم بمجرد نزول هذه الآية. يقرأها الناس في هذا الزمن أيضا. خذوا المفسرين مثلا، فإنهم يمرون عليها مرور الكرام ولا يفهمون كم تحمل الآية من رسالة عظيمة. كل ما فهموه فهو مبني على حديث ذكرناه، وإلا لا يذهب وهل شخص عادي إلى مضامين دقيقة كامنة في الآية. إذن إن كون المرء من أولي الألباب ليس أمرا عاديا أو مما يمكن أن يفهمه شخص عادي، بل له علاقة متينة مع التقوى، والمتقون ينالون النور بسبب تقواهم، والذين يوجد النور في صدورهم يصفهم القرآن الكريم أنهم أولو الألباب. هنا قال حضرته بأن بعض الناس لا يفرقون بين أولي الألباب وأولو الألباب من حيث الإعراب، ويزعمون بأني أخطأت في القراءة، بينما القاعدة هي أنه إذا سبقها حرف جر يقال أولي الألباب، وإلا فلا يقرأ أولو الألباب كما في الأردية. أما في الآية فقد سبقه حرف جر، لذا لا بد من قراءته أولي الألباب.
إذن فهؤلاء كانوا أولي الألباب، وعلى رأسهم سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي على رأس أولي الألباب من الأولين والآخرين. وقد استنتج صلى الله عليه وسلم من الآية أنها تتضمن منة الله العظيمة كما ورد في الرواية التي قدمتها أمامكم. وإضافة إلى ذلك يقول الإمام السيوطي بهذا الصدد عن ابن عباس أنه قال: أتت قريش اليهود فقالوا: ما جاءكم به موسى من الآيات؟ قالوا: عصاه ويده بيضاء للناظرين. وأتوا النصارى فقالوا: كيف كان عيسى فيكم؟ قال: كان يبرئ الأكمه والأبرص ويحيي الموتى. فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: ادع لنا ربك يجعل لنا الصفا ذهبا. فدعا ربه فنزلت: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. انظروا الآن كيف جمعت الروايات غثا وسمينا. ندعو الله تعالى أن يجزي المفسرين لأنهم قد قاموا بخدمة عظيمة على أي حال، وقد جمعوا أشياء كثيرة. ومن ناحية أخرى ندعو أن يغفر لهم الله لأنهم جمعوا فيها أشياء أدت إلى وضع الحجب على القرآن الكريم بدلا من إيضاح مفاهيمه. إن أمرهم إلى الله، وما علينا إلا أن نحترمهم لأنهم قاموا بخدمات كبيرة أيضا. ولكن لا يجوز قبول كل رواية كما وردت. الرواية التي ذكرتها قبل قليل كانت منسجمة مع مزاج النبي صلى الله عليه وسلم كما قلت من قبل، ولكن تلفيق الأساطير والقول بأن قريشا كانوا يتجولون هنا وهناك يسألون هذا ويسألون ذاك وفعلهم هذا أصبح سببا لنزول الآية، فهذه كلها أقوال خيالية. ويدرك المرء بكل سهولة أن هذا اختراع شخص مفتر لم يكن من أولي الألباب، فلو كان من أولي الألباب لما اخترع القصة على هذا النحو. نعود الآن إلى المفردات، فيشرح صاحبه أولا كلمة الآية وما هو المراد منها، فيقول ما معناه. الآية العلامة أو علم يرى من بعيد أو يدل على شيء، أو معلم يبنى للإرشاد إلى مكان أو إرسال رسالة. وما دامت الآية علامة وعلما، لذلك قال تعالى في ذكر أولي الألباب أن الذين سيفكرون في الخلق واختلاف الليل والنهار لن ينحصر أو يتوقف نظرهم عند تلك الأشياء لأنها علامات فقط، بل سيرجع من الخلق إلى الخالق. وإن أولي الألباب يجدون الطريق المؤدي إلى الله برؤيتهم الآيات. هذا ملخص ما بينه الإمام الراغب. ثم يقول بأن المراد من الآيات في الآية إن في خلق السماوات والأرض هي العلامات التي تفهم بالعقل، فهي من الآيات المعقولة التي تتفاوت بها المعرفة بحسب تفاوت منازل الناس في العلم. فقال تعالى: لآيات للمؤمنين، أي أن أناسا مختلفين يرون آية واحدة بصورة مختلفة ويفهمونها بصور مختلفة. لذا فإن كلمة الآيات المذكورة هنا بصيغة الجمع ليس من منطلق كونها من أنواع مختلفة، بل من منطلق كيف فهمت، وأن أولي الألباب يفهمون منها مفاهيم على درجات متفاوتة كل بحسب فهمه وإدراكه، فيرون آية واحدة ويستنبطون نتائج مختلفة. فإن أحدا يراها من زاوية مختلفة ويفهم منها معنى أكثر روعة، وهكذا تصبح آية واحدة آيات كثيرة في الوقت نفسه.
من منطلق رؤية الرائي. ثم يورد الإمام الراغب آية بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون، ويلقي الضوء على المضمون من هذا المنطلق. والنتيجة التي يستنبطها تثبت من آية قرآنية أن الآيات البينات إنما هي في صدور المؤمنين، أي قد انشرحت صدورهم برؤية الآيات واستنارت. إنهم يرون معجزات بينة في تأييد القرآن الكريم في كل حدب وصوب. إذن إن الآيات من هذا القبيل مترسخة في صدورهم، ولكن عندما يجيل الأعمى نظره فلا يرى شيئا، فهذا خطأه هو، وليس عيبا أو نقيصة في إعجاز القرآن الكريم. فيقول الله تعالى في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون، أي هناك حزب أنارت هذه الآيات صدورهم، وهناك حزب آخر يتخذون الآيات نفسها عذرا للمحاججة والجدال، ويقولون لم يحدث شيء، لم تتحقق آية، وهلم جرى. لقد استخدمت كلمة آية في القرآن الكريم بكثرة، بحيث لا أستطيع أن أقرأ كل تلك الأماكن لضيق الوقت، غير أنني سأضع بين أيديكم بضعة أمثلة حيث استخدمت كلمة الآية. فمنها وآية لهم الأرض الميتة وجعلنا الليل والنهار آيتين، أي أن الأرض الميتة آية للذين يريدون الدليل على نشوء الحياة من الموت، أي تلك الأرض التي صارت ميتة لم يبق فيها شيء وصارت ترابا، يخرج الله منها النضرة وتنبت فيها الخضرة وأنواع الفواكه، فهذا هو التحول من الموت إلى الحياة. وهذا المضمون له علاقة مع نوع معين من الآية، فهي ليست آيات نقرأ عنها عادة. المراد من الآية هنا آيات عميقة، وبها يمكنكم أن تفهموا عودة الإنسان إلى الحياة بعد مماته. عندما تموت الأرض تبقى البذور موجودة فيها، إذ لا يمكن أن ينبت شيء بدون البذور وبغير الأصل وبغير الماء. عندما ينزل الماء من السماء فإن الأرض التي تحسبونها ميتة توجد فيها قوة الحياة كامنة ومنتشرة بصورة بذور، ولكنكم لا تفهمون ولا ترون منها شيء، وهي غائبة عن أعينكم. ولكن عندما ينزل فضل الله ويقرر إحياء الأرض ترون الخضرة والنباتات تنبت وتنمو وتخرج فجأة من تلك الأرض الميتة نفسها. فهذا المضمون لإحياء الموتى مذكور في سورة ياسين، والمراد من ذلك أنه عندما تنشأ الأنفس يوم القيامة لن تنشأ من العدم، بل ستكون الأنفس من هذا العالم التي كانت تبدو ميتة كالبذور، ولكنها تكون قادرة على العودة إلى الحياة، ويعمل عليها قدر الله عمله. وعندما تكون جاهزة ينفخ في الصور، ستقوم تلك الأنفس حية مجددا كما تنبت النباتات في موسم الأمطار فجأة وتتراءى الخضرة في كل حدب وصوب. هذا هو المفهوم المذكور في آية من سورة ياسين المذكورة آنفا. ثم هناك آية وجعلنا الليل والنهار آيتين، وفي آية أخرى بيّن الله تعالى اختلاف الليل والنهار معا في الآية التي أتلوها عادة، ولكن هنا ذكر الليل والنهار كآيتين اثنتين. والمراد هنا
الحكم الموجودة فيهما، فالليل يأتي بحكمه والنهار يأتي بحكمه. ومن هذا المنطلق يوجد شرح ذلك في آيات قرآنية أخرى، حيث ذكرت حكم الليل منفصلة وحكم النهار منفصلة، وذكرت أخطار كامنة في الليل بصورة منفصلة وأخطار كامنة في النهار بصورة منفصلة تماما. وقد ذكر هذا المضمون ملخصا في قل أعوذ برب الفلق. الفلق يمثل النهار، فعندما ينفلق الشيء ويتولد الضوء تظهر صورة جديدة للحياة. وإن مضمون الليل يتعلق بإذا وقب، فإن فوائدهما ومضارهما مذكورة تلخيصا في سورة الفلق، ولكن هذا المضمون منتشر في آيات القرآن الكريم الأخرى أيضا. إذن المراد من الآيتين هنا أن لهما فوائدهما ومضراتهما أيضا، وعليكم أن تفكروا بها واستفيدوا من الفوائد واجتنبوا المضرات. أي أن الآية هنا تمثل دليلا يرشد إلى أن هذا طيب وذاك سيء، كما تنصب اللافتات الإرشادية على الشوارع، كذلك قد نصب الله تعالى اللافتات التفكير على كل شارع، ولكن اللافتات التي تشير إلى الليل تختلف عن التي تشير إلى النهار، وتخبر بأن هناك أخطارا كذا وكذا تتعلق بالليل وأخطارا كذا وكذا تتعلق بالنهار، وأن هذا الطريق سيؤدي إلى منازل عليا، وهذا الشارع سيؤدي إلى الانحدار والانحطاط. لقد ورد في الآية في هذا الصدد ذكر مكان مرتفع، فتقول الآية: أتبنون بكل ريع آية تعبثون. الشعراء 129. ليس المراد من الآية هنا آية إلهية، بل المراد هو إظهار القوى المعارضة لله، فهذه هي الآية التي يذكرها القرآن الكريم هنا. المرتفعات إنما هي من خلق الله، وقد نصبتم فيها لافتات عظمتكم أنتم، بينما كان من الواجب أن ترشدكم المرتفعات إلى الله تعالى، ولكنكم جعلتم فيها علامات لتشير إلى عظمتكم أنتم. تشير البحوث الأثرية الجغرافية من الحفريات في قرى الأمم السابقة التي اكتشفت أنهم حفروا في كل قمة كل هضبة علامات تشير إلى عظمتهم. فمثلا إذا سافرتم إلى بعض المناطق سترون فيها حصونا فوق قمم الجبال التي بناها ملوك مختلفون في أوقات مختلفة، ويتبين أن جميع الملوك كانوا يحبون أن يبنوها على قمم الجبال، حيث كانوا يبنون معالم عظمتهم. والحق أن الآيات جاءت كمعالم لعظمة الله تعالى. ثم جاء في سورة الروم: ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. مبطلون أي تبنون كذبا وترشدون إلى الكذب. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار. هنا ذكرت الآية بشكل عام، أي بمعنى كل آية ومعجزة تقود إلى الله تعالى. ثم قال تعالى: ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. لقد ألقيت ضوءا على هذا الموضوع في خطبة الجمعة، وأرى أنه لا ذكر هنا لنسخ آية من آيات القرآن الكريم قط، بل قد ذكر هنا قانون عام وساري المفعول، ويشير إلى نزول الشرائع وتغييرها، بمعنى أنه يأتي أمر معين في شريعة ثم ينسخ ويلغى ولا يوجد في شريعة تالية. والحكمة في ذلك نأتي بخير منها ولا ننسخ قانونا دون سبب ما لم نأتي بخير منه. فهذه الآية تشير إلى ارتقاء الأديان. والمعنى الثاني هو أن في بعض الأحيان لا تأتي شريعة جديدة ومع ذلك تنزل الآيات.
والسبب في ذلك هو إزالة الأخطاء الناتجة عن النسيان مثلا. إذن فقد ذكر هنا أمران اثنان: أولا ننسخ من آية أو ننسها أي نسمح للنسيان، أي يمكن أن تنسوا. ثم يأتي في الترتيب نأتي بخير منها أو مثلها، أي إذا كانت الشريعة قد قضت عمرها بعد أن أدت مقتضيات الأزمنة السابقة فلا تحتفظ منها إلا أجزاء تستحق أن تنقل إلى المستقبل. أما التي تكون قد أصبحت في طيات الماضي فيمحوها الله تعالى. والله تعالى لا ينزع نعمة أعطاها مرة، لأن ذلك يتنافى مع شأن الله أن يستعيد نعمة أعطاها قوما، غير أنه يستبدلها بأحسن منها، أي يستعيد شيئا رديئا نسبيا ويعطي أفضل منه. والمعلوم أن استعادة الهدية ليس محمودا بشكل عام، ومثال ذلك أنكم إذا رأيتم حذاء أحد ممزقا فأهديتم له حذاء جديدا قائلين: أعد لي حذاءك القديم وخذ مني جديد. فهؤلاء هم كرام الناس، وهذه علامة كرمهم أنهم لا يستعيدون مثل اللئام هدايا أهدوها لأحد مرة. فيقول الله تعالى بأن هذه هي سنتنا منذ القدم، أن الأمم الذين نسوا بعض الأمور تركناهم وشأنهم لينسوها، ولكننا غيرناها إلى الأحسن وجعلناها سارية المفعول. والذين استعدنا منهم كلاما قديما أعطيناهم أحسن منه حتما، ولم يحدث قط أن نسخ شيء ولم يعط خير منه. هذا هو مضمون ننسها، ويتعلق بأنبياء جاءوا بدون شريعة. كذلك يحدث كثيرا من الأحيان أن معاني الكلام السابق تنسى ثم ينزل لتذكيرها الوحي نفسه الذي نزل من قبل في الشريعة نفسها. الأمثلة على ذلك توجد في الأمة المحمدية بكثرة هائلة. لقد خُطب كثير من أولياء الله والمحدثين في كلام الله نفسه مرة أخرى، ولكن ليس المراد من ذلك أنه قد نزلت عليهم شريعة جديدة، بل هو القرآن نفسه الذي ينزل عليهم ليلفت انتباههم إلى أن هناك حاجة للتوجه إلى هذه المعاني من جديد، لأن الناس في هذا الزمن يكادون ينسونها، وقد تطرقت إليهم سيئات كذا وكذا، وقد نزلت هذه الآيات لإزالتها، وهي تمثل هداية ومصدر الهدي، لذا عليكم أن تستفيدوا منها واسعوا في أمور كذا وكذا جاهدين. إن لتكرار الوحي علاقة مع ننسها، وإن كثرة نزول الآيات القرآنية في وحي المسيح الموعود جاءت من هذا الباب تماما. فالحق أنه لا بد من القول كما قال المسيح الموعود نفسه: أني ما جئت لأغير نقطة واحدة من الشريعة ولست مخولا لذلك أصلا، بل جئت لأجدد ما أخطأتم في فهمه أو نسيتموه. إذن فالأمور التي ذكرت في القرآن كتعليم دائم وأوحيت إلى المسيح الموعود دون أدنى تغير فيها، فإنما هي للتنبيه إلى أن الزمن الراهن بحاجة إلى الاهتمام من جديد بهذه الأمور التربوية والروحانية والعلمية. وهناك معان أخرى كثيرة لآيات مبينات وآيات محكمات، ولكني سأسردها بإيجاز شديد، لأن هناك بعض الأمور الأخرى التي أريد أن أتناولها.
वो बुखारी वाली रिवायत भी इसमें दर्ज है जो मैंने कहा था ना, खल्क़ समावात वाली। لقد جاء في البخاري عن ابن عباس رواية تتعلق بالآية إن في خلق السماوات والأرض. تقول الرواية أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج ذات ليلة ونظر إلى السماء ثم تلا هذه الآية بخشوع متزايد. جاء في الرواية عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بت عند خالتي ميمونة فتحدث رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أهله ساعة ثم رقد، فلما كان ثلث الليل الآخر قعد فنظر إلى السماء فقال: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ثم قام فتوضأ واستنى فصلى 11 ركعة ثم أذن بلال. لقد ذكر في رواية البخاري شيء آخر أيضا بينما الآية المذكورة هي نفسها. هناك روايات أخرى وشهادات لأكثر من صحابي الذين رأوا النبي صلى الله عليه وسلم يتلو هذه الآيات في حالة من الوجد بناء على ما تأمل في السماوات والنجوم ورأى من مشاهد النجوم والكون. बाकी बातें तो हैं, मेरा ख्याल है वो ऐसे निकात नहीं हैं, इनका जिक्र किया जाए। हज़रत का जो हवाला दिया गया है من المقتبس من كلام المسيح الموعود الذي استخرجوه لي بهذا الصدد ليست له علاقة مباشرة في هذه الآية التي نتلوها عادة، وهي إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض। ये हवाला उस आयत से ताल्लुक़ रखता है। ये जो आयत, لذا أترك هذا المقتبس جانبا مؤقتا. छोड़ रहा हूँ यहाँ, हैं? फिर वो कहाँ निकाल दें? हाँ हाँ ठीक, अच्छा उस वो आयत तो है, ये इसमें कोई शक नहीं, लेकिन इस आयत को उस सारे मज़मून से जुदा करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ख़ास इस आयत को पेश फरमाया है, मैं वो बात बयान कर रहा हूँ। أذكر حاليا أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر هذه الآية بوجه خاص دون الخوض في سياقها وسباقها، وعندما أفسر هذه الآية سوف نبحث في هذا الأمر أكثر، فأقول يجب أن لا نخلط بين هذين الموضوعين. هنا قال حضرته للسكرتير الخاص: أخرج لي ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم حول هذه الآية. هذه الآيات التي نتلوها عادة هي الآيات الأخيرة من سورة آل عمران. وقد ألقى المسيح الموعود عليه السلام ضوءا كافيا عليها، ومن هذه الآية التي اختارها النبي صلى الله عليه وسلم وقضى ليله كاملا في شكر الله تعالى عليها، وهذه هي الآية التي بينتها السيدة عائشة رضي الله عنها منفصلة، وقالت بأن النبي صلى الله عليه وسلم قضى ليله كله شاكرا لله باكيا في حضرته. فهناك روايات أخرى إلى جانب رواية ابن عباس رضي الله عنه قالوا فيها بأنهم رأوا النبي صلى الله عليه وسلم يتلوها في حالة من الوجد رافعا نظره إلى السماء، ولكن المضمون الذي أبينه يتعلق بوجه خاص بهذه الآية،
وهذه العلاقة لا تكمن في التدبر العادي في السماوات والأرض، بل هذه نبوءة، لذا عليكم أن تفهموا هذا الأمر جيدا. إني أقدم وأبين هذا الموضوع بصورة واضحة ومنفصلة، لأن هذه الآية قد زفت إلى النبي صلى الله عليه وسلم رسالة لا علاقة لها مع رسالة أتت بعدها، بل هذه الآية تشمل في هذا السياق نبوءة عظيمة بفتح الإسلام وشكره صلى الله عليه وسلم عليها. هناك روايات كثيرة تتحدث عن تلاوته صلى الله عليه وسلم هذه الآية في حالة الوجد وتدبره في الكون، وسأتناولها في حينها بإذن الله. الآن أريد أن أقدم لكم قضية موسى وفرعون وخلفيتها وما وصلت إليه البحوث. كنا نسمع منذ الصغر أن فرعون الذي تصدى لموسى عليه السلام خاب وخسر في نهاية المطاف، واكتشفت جثته، وكنا نعتبر هذا الكلام قولا فيصلا ظنا منا أن العالم كله معترف بأن هذا هو فرعون نفسه، فظللنا نقول ذلك للآخرين أيضا عن قناعة. ولكن عندما جئت إلى هنا خطر ببالي أن نطاق تواصل الجماعة مع الآخرين قد اتسع كثيرا، لذا لن ينفعنا الآن الكلام الذي سمعناه من هنا وهناك، بل عندما يواجه الإخوة أناسا آخرين ويقدمون لهم أدلة، فهل عندهم مادة قوية حول هذا الموضوع حتى يستطيعوا القول بكل قناعة ها قد تحققت نبوءة القرآن الكريم؟ عندما بدأنا هذا التحقيق ظهرت للعيان أمور أخرى كثيرة، مثل من كان هذا الفرعون؟ المشهد الذي تقدمه الآيات القرآنية هل يتعلق بهذا الفرعون أو غيره؟ فعندما بحثنا في هذه الأمور تبين لي كما سأذكر لاحقا بأنه كان رعمسيس الثاني الذي ينطبق عليه مضمون الآيات القرآنية، ولا يتراءى فرعون آخر في هذه الشهادات التاريخية التي بينت تاريخ فراعنة مصر. ففحصنا من البداية إلى النهاية الفترة التي كان ممكنا أن يتواجد فيها فرعون موسى، واستعرضنا بحوث الباحثين المسيحيين كلهم أيضا، ولم نحكم بمطالعة كتاب واحد فقط، بل سترون أنها فترة طويلة تذكرها الموسوعات كلها. وبحوزتي حصيلة تلك البحوث ونتائجها بصورة قائمة طويلة، وقد عملت عليها السيدة صالحة صفي المحترمة بوجه خاص، ولكنها ليست وحدها التي تعمل، بل هناك فريق من الباحثين أكلف كل عضو منه بمهمة معينة، فيأتون إلي بين حين وآخر وأوجه أنظارهم إلى أمور معينة. والحق أن أعضاء فريق البحث منتشرون في جميع أنحاء العالم، فهناك أعضاء في أمريكا وفي باكستان أيضا. يمكن القول باختصار أن الجماعة كلها بمنزلة عضو في هذا الفريق، غير أنني أتكلم عن الذين يمكن تكليفهم بمهمات معينة ونكون على تواصل معهم. فعندما أقول فريق البحث أقصد هؤلاء الباحثين بوجه خاص، ومنهم السيد ملك محمد سليم المحترم، وهو يملك ذوقا علميا سليما، وأمامي الآن مقالا أرسله إلي محتويا على بحثه حول إمكانيات الخروج ورمسيس الثاني. وفي الأيام التي ألقيت خطبة حول هذا الموضوع تم الاتصال مع باحث آخر اسمه السيد عبد القادر
من لاهور. فأولا سأذكر خلفية تلك الخطبة. وفي تلك الأثناء كان في بالي أن رمسيس الثاني هو ذلك الفرعون الذي يجب أن يكون المراد بحسب بيان القرآن الكريم، ولا ينطبق أحداث التاريخ على غيره. فإذا كان ذلك صحيحا فهذا يعني أن رمسيس مات عن عمر يناهز 95 سنة أو 100 سنة عند البعض، وأن جثته وكافة الشهادات التاريخية التي دفنت معه تثبت بصورة قاطعة أن رمسيس الثاني لا يمكن أن يكون مات غرقا، لأنه لم يلاحق موسى حين كان عمره 100 عام. فلو قرأتم الأحداث بدءا من ولادة موسى لثبت على وجه القطعية أن رمسيس هذا مات موتا طبيعيا ولم يمت غرقا. فهذا كان تحديا كبيرا أمامي. إنني على يقين كامل وسأبقى على يقين إلى الأبد أن القرآن الكريم هو الصادق، والأقوال الأخرى المناقضة كلها باطلة. لذا فإن بعض الذين زعموا أنني شككت بأنه قد يكون في كلام القرآن خطأ وقد تكون الروايات هي الصحيحة، وأنه لهذا السبب بدأت بسلسلة البحث، فهذا يدل عن غباوتهم المحضة وعدم ثقتهم بي، إذ بايعوا شخصا لا يثقون به بأنه مخلص للقرآن الكريم. الحق أننا كنا واجهنا بهذا الصدد تحديا كبيرا من قبل الآخرين، الأمر الذي جعلني أبحث في مختلف الجوانب. قد يقول قائل: ما المشكلة؟ من الممكن أن يكون قد مات غرقا، ولكن الباحثين لم يخبروا بذلك. أقول هذا صحيح، ولكن المشهد الذي يرسمه القرآن الكريم لا ينطبق على فرعون مسن يبلغ عمره 100 عام، بل يرسم شخصا قويا يملك شوكة وجلالا، وهو يخاطب موسى كإنسان عادي وكطفل ولد بين ظهرانيه، ثم نراه يلاحقه ويترأس جيشا مهاجما ويقوده. فهذا الذكر لا ينطبق على شخص مسن، وهذا ما يوحي به التاريخ المدفون معه أيضا. والآن يجب علينا نحن المسلمين أن نبحث عن جثة فرعون الذي لا يثبت فقط أنه غرق، بل على الأقل تطابق أحداثه مع بيان القرآن الكريم إن لم يثبت غرقه. أما الاقتصار على القول بأن القرآن صادق دون أن نقدم أي دليل على صدقه فإن ذلك يشكل دليلا ضد القرآن الكريم نفسه. إذا كان أحد يعتبر ذلك سعادة أو وفاء فهو مخدوع عندي بشدة. الآية هي التي تلمع كمعلم. يقول البعض بأن الناس يكذبون الآيات أيضا، وهذا ما يقوله القرآن الكريم أيضا، بأن الناس يرفضونها، ويقول بأن آية تأتي ولكن الناس يرفضونها وهم يعلمون. نحن لا نقول لأنهم يرفضون الآيات لذا رفضوا آية كسوف الشمس والقمر، بل الحق أنهم لا يستطيعون أن يرفضوها، بل رفضوا نتائجها. إن عدم استفادتهم من الآية لا يعني أنه لم تنزل آية قط، بل الحق أنهم يرون الآية ثم يرفضون نتائجها. فمثلا في هذا العصر ظهرت آية الكسوف والخسوف، والجرائد كلها مليئة بإقرار ظهورها، وهذه الحقيقة الثابتة مذكورة في جرائد الموافقين والمعارضين، أن الكسوف والخسوف قد حدث بتاريخ كذا وكذا في شهر رمضان، والأعذار التي ينحتونها ليست مبنية على الرفض بحدوثها، فإنه إن لم يتحقق ذلك فإن الآية تبطل كلها. وفي هذه الحالة لا يصح أن نصفها بأنها آية أصلا. إن الآيات تظهر بكل شوكة وعظمة، ولا يكون فيها شائبة من الشك والريب، بل يستتر منكروها في أغشية الشكوك التي على قلوبهم، ولا يستطيعون أن يكذبوا الآية.
فالقرآن الكريم يقدمها كآية عظيمة. فإن قلنا لهم بأن بحثكم باطل، وأعرف أنه باطل فعلا إلى حد كبير، وما يقوله القرآن الكريم هو الصحيح، لذا يصح القول بأنه الفرعون الفلاني من بين الفراعنة الذين عثر عليهم، ولكن بشرط أن يفحص تاريخ جميع الفراعنة جيدا، وأن يتم تقصي التاريخ كما يقول القرآن، ثم يبين لهم أن انظروا هذا هو فرعون المذكور في القرآن الكريم، وحيثما يعارضه الكتاب المقدس فهو مخطئ. أقصد المؤلفون الذين نسبوا أقوالا كاذبة إلى الكتاب المقدس، إذ لا يمكن أن يكون المراد منه أي فرعون غير الذي ذكرته. لقد ذهب وهلي أولا وقبل كل شيء، هل قصة موته غرقا حقيقة قاطعة أم لا؟ يقول الكتاب المقدس أنه غرق، ويقول أيضا بأن الذين كانوا يتبعونه غرقوا أيضا جميعهم دون استثناء، وفرعون معهم، ولم يسلم من الغرق أحد حتى يعود ويخبر الآخرين بما جرى معه. وقد مرت فترة طويلة، لنقل يوم أو يومان، حتى وصل الخبر إليهم وبدأوا يبحثون عن الجثث. والمعلوم أن إمكانية العثور على الجثث في البحر أضعف منها في الدلتا، ولكن الكتاب المقدس يقول في مكان آخر بأن هذه المنطقة كانت الدلتا، وسأذكر لكم لاحقا هذا المرجع الذي يؤيد القرآن الكريم. ولكنهم يعتقدون بصورة قطعية أن فرعون مات غرقا، ولا توجد أدنى إشارة إلى نجاته. القرآن الكريم هو الكتاب الوحيد الذي يذكر نجاة جسده على الرغم من غرقه. الكلمة التي استخدمها سيدنا المصلح الموعود في التفسير الصغير بهذا الصدد هي بقاء الجسد. لم يقل عن فرعون أن جثته الهامدة سوف تحفظ، بل استنتج أنه سوف يبقى جسده. هنا نشأ سؤال: هل يمكن أن يكون قد تعرض للغرق ومع ذلك بقي حيا؟ فقد درسنا القواميس العربية، كذلك تبين بعض الآثار المروية من ابن عباس رضي الله عنه أن الذي يطلق عليه كلمة الغرق تكون هناك إمكانية حتمية وقطعية لبقائه على قيد الحياة، ولا ينافي العقل ولا قواعد اللغة العربية أن تنقذ حياة غريق، وهذا المفهوم لا يتنافى مع مفهوم الغرق. عندما وصلتني هذه المراجع رأيت من المناسب أن أنبه الجماعة نظرا إلى الحكمة وراء الجهاد العالمي الذي كلفت القيام به، وأن أخبرهم بأنكم عندما تواجهون الآخرين يجب أن لا تقولوا كالصبيان، لا بأس نقبل ذلك. عليكم أن تثبتوا أولا إعجاز القرآن الكريم مقابل الكتاب المقدس، وهو أن الكتاب المقدس يعتبره قد مات غرقا، ولا يترك أي مجال لنجاة جسده ولا لبقائه. أما القرآن الكريم فيختلف معه في هذا المقام، ويقول إن فرعون دعا فقال الله تعالى: ننجيك ببدنك. ولما ثبتت هذه الإمكانية من حيث اللغة ومن بعض آثار الصحابة أيضا، أطلعت الجماعة على هذه الاستراتيجية، أن لا يصروا دون مبرر على معنى واحد فقط، بل هناك إمكانية لمعنى آخر أيضا. وبالنظر إلى ذلك المعنى يمكن أن تقدموا إعجاز القرآن الكريم للعالم الغربي، وستخرس ألسنتهم أمامه. وإن لم تتركوا مجال هذه الإمكانية مفتوحا فلن تكون نتيجة ذلك إلا المعجزة لم تتحقق بعد، لأنه ما لم تثبتوا أن فرعون الذي غرق هو نفسه الذي اكتشف عنه، فلن تكون تلك معجزة ولن تكون آية
لأن الآية تكون واضحة جلية ثم يمكن الاستدلال منها. أما التي لم تثبت أصلا فكيف تدعون كونها آية؟ في هذه الحالة يجب أن تلتزموا الصمت، ويجب أن تقوموا بالبحث والتحقيق صامتين. فكان في بالي أنه يجب أن نتريث قليلا ونثبت بالأدلة القاطعة. ولو ثبت أن فرعون الذي اصطدم مع موسى لم يمت غرقا فلا يحط ذلك أيضا من شأن آيات القرآن الكريم، لأن هناك إمكانية واسعة موجودة فيه أن يكون فرعون قد غرق ولكن نجا من الموت، وأن يكون قد قضى بقية حياته خالية عن الروحانية ولكن بقيت الحياة الجسدية وحدها. هذا ملخص خطبتي المذكورة آنفا. وفي تأييد هذا الكلام أرسل إلي السيد عبد القادر المحقق الدهلوي مقتبسا ممتعا لم أسمع به من قبل، وقال بأن هذا هو مذكور في التلمود بالضبط، علما أن كتاب التلمود موجود منذ زمن النبي صلى الله عليه وسلم وما زال موجودا إلى الآن. وأظن أن المقتبس المرسل إليه يعود تاريخه إلى ما بعد زمن النبي صلى الله عليه وسلم، لأن جميع الباحثين يقولون بأنه لا يوجد أدنى ذكر يشير إلى حفظ فرعون موسى أو حفظ موميات الفراعنة قبل هذا الزمن. لقد ألقى المفسر بوكاي ضوءا كافيا على هذا الموضوع في كتابه The Quran, Bible and Science، ولكن هناك ثغرات كثيرة في بحثه. ومع أنه يؤيد القرآن ظاهريا، ولكن تأييده هذا لا ينفعنا لأنه يثير معضلات أكثر مما يحلها، غير أنه يقبل أمرا بصورة قاطعة، وهو أن هذا الأمر لم يكن مذكورا في أي مرجع في العالم قبل القرآن الكريم. لم يكن أي ذكر ولم يذكر أي تاريخ أن مومياءات فراعنة مصر الذين كانوا في ذلك العصر محفوظة ومدفونة تحت الأرض. فيقول إن اكتشاف هذه الكنوز المدفونة تحت الأرض، وقوله صحيح تماما، يكفي دليلا على إثبات إعجاز القرآن الكريم. وحتى لو لم يتم العثور على ذلك الفرعون نفسه، فإن قول القرآن الكريم بأنه من الفراعنة الذين سيحفظون معجزة كبيرة للقرآن الكريم. إن اكتشفت موميات هؤلاء الفراعنة في هذا الزمن، فإذا ثبتت هذه المعجزة ستثبت المعجزة التالية أيضا. هذا هو مدار القضية، ولا بد أن نجد في القرآن الكريم مادة للتوصل إلى ذلك الفرعون. لقد ادعى هذا المفسر بغير قصد منه أن بعض الإشارات موجودة في الكتاب المقدس بهذا الصدد، ولكن لا يمكن تحديد الفرعون بمطالعة القرآن الكريم. أقول إن القطعية التي توجد بها المواد في القرآن الكريم لتحديد فرعون لا توجد في أي كتاب آخر. سآتي إلى هذا المضمون فيما بعد. وبناء عليه أعتقد أن فرعون الذي نحن بصدده كان رعمسيس الثاني لا غير. أما ما عداه فكلها قصص وحكايات. على أي حال، هذا المفسر المذكور ذو آفاق واسعة. إنني أدعو الباحثين أنه إذا اعترفنا أنه كان رعمسيس فلا بد من قبول تأويل قمت به بناء على بحث لغوي وعبارة من التلمود. وإذا كنتم ترفضونه فإن مسؤولية الإثبات تقع عليكم، وعبء التحقيق يقع عليكم أن تثبتوا أي فرعون كان هو ذلك الذي ينطبق عليه بيان القرآن والأحداث التاريخية. ثم يجب أن
تثبت أيضا أنه مات غرقا، ففي هذه الحال مجال البحث مفتوح، فلتقوموا بالبحث والتحقيق. لا أمنع أحدا من ذلك، غير أنني أخبركم بأنني استخدمت فريق البحث العالمي بكل أمانة وتقوى، وطلبت منهم ملخصات تلك الكتب التي لم أجد وقتا لقراءتها مباشرة، ثم تقصيت الأمور، وما زال هذا البحث جاريا. فبناء على هذا التحقيق يتبين أنه كان رمسيس الثاني دون غيره، فهذا ملخص البحث. هناك مادة كثيرة جدا بهذا الصدد لا يمكن بيانها في جلسة واحدة، بل لا يمكن أن أنهي المواد كلها بهذا الموضوع، وسينقضي رمضان كله إن أردت قراءتها والتعليق عليها. لذلك كان بيان هذه الخلفية ضروريا لتعلموا لماذا أشرح هذا البحث، لأن الأحمديين في كل مكان يفكرون ويتساءلون ما هذا الذي يحدث، ولماذا أنبش الأموات الأقدمين إن صح التعبير. الحق أن تأييد القرآن الكريم يقتضي منا أن نقوم بهذه البحوث، ويطالبنا أن هذا العمل الذي أخذ الآخرون على عاتقهم مسؤولية إنجازه تقع عليكم قبل غيركم، ويجب أن توصلوا هذه العملية إلى منتهاها لكي تلمع هذه الآية بكل وضوح كالشمس والقمر دون أن يبقى أي مجال للشك. هذا هو الهدف من البحث. لذا ليس صحيحا أن يقرأ المرء كتابا واحدا أو اثنين ثم يضع في باله أن ما يقال في هذا الباب ليس صحيحا. والآن أذكر لكم كتبا قرأت وهي كثيرة، وقد قرأ فريقنا للبحث في بلاد مختلفة أهم الكتب على الأقل حول هذا الموضوع إن لم يقرأوها كلها. ولكن الكتاب الذي أعجبت به والذي قد ركز مؤلفه على الأدلة والأزمنة كلها وبنى على ذلك استنباطه، علما أن هذا المؤلف ذي آفاق واسعة، ولكن ليس ضروريا أن نتفق مع استنباطه، غير أن استنباطه أكثر معقولية ونسبيا إذ يترك مجالا للقراء. اسمه Egypt and Bible History, Charles F. Elling. There is perhaps no single problem in the Hebrew history which has been contested as long or as hotly as the question of the date Exodus. إذن فإنه قبول ذلك كله والقول فقط بأنه قد ورق في الإتقان كذا وكذا ليس صحيحا مطلقا. ما هي المادة التي كانت عند صاحب الإتقان؟ بل عنده بعض الأمور التي لا يمكن أن ننسبها إلى النبي صلى الله عليه وسلم بأي حال. يقول العلماء بقراءة هذا الكلام من الإتقان بأنه ورد فيه كذا وكذا، وقد قيل في كتاب كذا وكذا، بل عليهم أن يؤدوا حق التحقيق. فلا يسعنا أن نرد كلام الذين كانوا علماء كبار في هذا المجال والذين قضوا حياتهم في دراسة تلك اللغات، ثم قرأوا اللوحات التاريخية، ثم قراءة الكتابات التي دفنت مع الفراعنة. لا يمكننا أن نرفض كلامهم هكذا ونقول بكل سهولة بأنكم كاذبون. يمكننا أن نختلف معهم في استنباطهم، ولكن لا بد أن ندرس المادة كلها في هذا المجال. وإضافة إلى ذلك لا بد من تشكيل فريق البحث من الأحمديين، وإن قضت 50 عاما في ذلك، ولكن يجب أن لا نترك هذا الموضوع. فالأحمديون سيقومون بالتحقيق الآن أو في المستقبل بإذن الله في الموضوع الذي يقتضي منا خدمة القرآن الكريم، وسنؤدي حق هذه الخدمة. يقول المؤلف الكتاب المذكور: أي هناك تاريخ حديث
وتاريخ قديم وتاريخ من الأزمنة الوسطى. هذه الإمكانيات الثلاثة التي يدور حولها البحث كله، لذا لا يصح القول بأنه قد ظهرت النتيجة النهائية للبحث. يقول العلماء بأن البحث المتعلق بفراعنة مصر الذين عاصروا موسى يمكن أن يعود إلى الوراء 100 عام أو يتقدم، وهناك علماء آخرون استنبطوا التاريخ من الكتاب المقدس وحاولوا تحديد هذا الزمن معتبرين إياه حكما، وحاولوا أن يعلموا متى بني هيكل سليمان، وأعادوا تاريخه إلى زمن يوسف عليه السلام، وحاولوا أن يثبتوا كم ستطول هذه الفترة إذا وضعنا في الاعتبار ذكر موسى عليه السلام الموجود في الكتاب المقدس. فقد قدموا حسابات معقدة من هذا القبيل، ولكنهم أوصلوا خطوط البحث كلها إلى عبارة من عبارات الكتاب المقدس وحاولوا تقدير الزمن. فمن هذه الناحية يمكن القول بأن أقرب تاريخ لبناء هيكل سليمان هو عام 966 زائد 480، أي عام 1446 قبل الميلاد. जो हैकल सुलेमानी की तामीर का साल था जमा 480, गोया कि 1446 साल पहले। عندما يقول باحثون مشيرين إلى الكتاب المقدس بأنه بني في عام 1446 يقعون في مشكلة عويصة، لأن هذا الزمن يبلغ إلى ما يقارب زمن يوسف عليه السلام من حيث القدم. ففي هذه الحالة لن يحدث الاصطدام مع موسى بل مع يوسف عليه السلام، وإلا لا بد من دفع يوسف إلى زمن إبراهيم عليه السلام. هذا هو البحث المفصل الذي ألخصه لكم. ثم يذكرون فراعنة آخرين من ذلك الزمن الذين لا ينطبق عليهم بيان الكتاب المقدس ولا القرآن الكريم. فعندما كانت النظريات الجديدة تظهر للعيان كانت تنال رواجا سريعا، وكان الباحثون يكتبون في تأييدها. فلو قرأ أحد كتابا في هذا الموضوع في مكتبة لاهور أو في أي مكان آخر قال ها قد ثبت ذلك لأن المحققين قد كتبوا ما شاهدوا، ولكن الواقع أن المحققين كتبوا فيما بعد أيضا، وقد وجدت المراجع الأثرية إن لم توجد المراجع التاريخية. فعندما رأى المحققون الذين جاءوا فيما بعد بأنه لا يوجد ذكر موسى وفرعونه في الآثار المدفونة التي اكتشفت في علم الآثار المصرية القديمة، توجهوا إلى فلسطين. وعندما ذكروا حصيلة فحصهم الآثار القديمة المدفونة في فلسطين قربوا هذا الزمن كثيرا بدلا من أن يعتبروه بعيدا، وقالوا بأنه يتبين من الفحوص الآثرية أن هذا الحادث يكون قد حدث في فترة ما بين عام 1290 إلى ما بعد 1300 بقليل. وبعضهم شاهدوا شهادات جزئية أخرى وحاولوا أن يحكموا أن هذا الحادث يكون قد حدث بعد ذلك، وقربوه إلى زمن داود وسليمان تقريبا، وهذا يصطدم مع شواهد تاريخية أخرى. فهذه بحوث منفصلة يجب النظر فيها واحدا بعد الآخر، ويجب المقارنة بينهما، وقد فعلنا ذلك بفضل الله تعالى. كنت قد درست هذا الكتاب سابقا وعلمت عليه وأبرزت التواريخ وكتبت رؤوس الأقلام، وقد أعطيتها للسكرتير الخاص الذي كان غير السكرتير الحالي، وقلت له أن يحتفظ بها، وقلت
أن يقدم لي عندما أتحدث حول هذا الموضوع فيما بعد، لكنه وضعها في مكان ما ونسيها. ولكن نشكر الله تعالى أن السكرتير الحالي وجد تلك الملفات المدفونة في مكان ما، وفيها رسالة قديمة من قبل شيخ عبد القادر المحترم يعود تاريخها إلى فترة حين كانت زوجتي مريضة، فتحتوي الرسالة على أدعية لصحتها أيضا. كنت قد بدأت سلسلة هذه الخطب من كندا، ثم أرسل لي حصيلة بحثه فيما بعد، لكنه قد تأخر في بيان أفكاره لأنه كان مصابا بالحصاة في البروستات وبمرض السكري. يقول في رسالته: قد بدأت بعلاج الهوميوباثي وقد اندملت الجروح بفضل الله تعالى، وأنا بصحة جيدة الآن. وكنت قد أرسلت لكم مقتبسا من التلمود جاء فيه بأن فرعون نجا من الموت عند الغرق، ولكن هناك اعتراض يثار على ذلك بأنه إذا بقي حيا بعد الغرق إلى 50 عاما على سبيل الافتراض فكان آية في حياته، بينما جاء في القرآن الكريم لمن خلفك آية. أقول هذا الأخ لم يفهم القضية جيدا، والمراد من لمن خلفك آية هو أنه آية للمتأخرين في ذلك الزمن، وأنه آية للأجيال التالية أيضا. المراد من خلف هو أناس تركهم وراءه ليعلموا أن ادعاءك للإيمان باطل تماما. وسيكون المعنى إن قبلت نظريتي أنه نجا من الموت غرقا أنه سيبقى كميت روحانيا، وسيكون مفهوم الآية أنه فيما يتعلق بحفاظ البدن فهذا حاصل للأبد، فهو يصبح آية إذا حفظ بدنه وعرض للأجيال القادمة. فالآية من حيث معانيها تنطبق كليا على الظروف المحيطة، أو يجب أن نقول بأنه يمكن أن تنطبق. والآن أخبركم في ضوء المقتبسات من الكتاب المقدس وبيان القرآن الكريم ما هي الإمكانيات المتاحة. إن مدينة رامسيس المذكورة في الكتاب المقدس التي بناها العبيد اليهود قد عملوا في بنائها سخرة بصورة قاسية جدا، وهذا لا يمكن حدوثه إلا في زمن رامسيس فقط، ولا يمكن اعتباره قبل ذلك الزمن. لذا يمكن أن يكون الخروج قد وقع في زمن رامسيس أو بعد، وليس قبله قط. هذه شهادة قاطعة التي نجدها مرة بعد أخرى، والتي بناء عليها اضطر معظم المحققين أن يربطوا موسى مع زمن رامسيس. ثم أثير سؤال آخر، هو أن هناك فرعونين وجدا في زمن موسى. سألخص هذه الأحداث لأن هذا البحث طويل جدا، وسأذكر ما هي الأمور التي اكتشفوها في أثناء البحث، ولماذا انصرف انتباهي إلى موقف ذكرته لكم سابقا. الأغرب في الموضوع أن المحققين الذين يعتبرون من فتح ابن رامسيس هو فرعون الخروج ينسون لسبب ما، أو لم تكن أمامهم الحقائق كلها، أن ذلك غير ممكن. لأنه لو قبلنا ذلك فهذا يعني أن بيان القرآن خاطئ والعياذ بالله، وبيان الكتاب المقدس صادق. والموضوع الذي ثبت فيه خطأ الكتاب المقدس بصورة قاطعة من حيث شواهده لا يمكننا بحال من الأحوال أن نتوصل فيه إلى نتيجة تؤيد إعلان الكتاب المقدس وتخطئ القرآن الكريم. هذا غير ممكن تماما.
ولسوف أقدم لكم بعض الشواهد على ذلك. المشكلة في هذه القضية هي أننا نرى أن عهد سيتي امتد إلى 10 أو 11 عاما فقط. فلو اعتبرنا ولادة موسى في زمن سيتي فهذا سيؤدي إلى معضلات كثيرة. أولا، القرآن الكريم يقدم كون هذا الطفل أي موسى في زمن سيتي شابا قويا أمينا، حيث يقتل شخصا بوكزة واحدة. وحين يصل هذا الشاب إلى مدين بعد سفر وجيز يذكره القرآن الكريم كشاب قوي يدفع الرعاة إلى جانب ويساعد النساء الضعيفات، فلا يمكن أن يكون ذلك طفلا صغيرا ذا 10 أو 11 سنة فقط، أو بالأحرى يجب أن نقول أن 10 سنوات فقط، لأنه عليه السلام لم يولد في اليوم نفسه الذي اعتلى فيها سيتي العرش، بل مرت 10 أعوام على حكمه وأصدر قرارات. فإذا كان هو فلا يمكن التوقف عند رعمسيس، ولكنهم يصرون مشيرين إلى أن آية القرآن الكريم أنه مات غرقا حتما، وفي هذه الحالة لا بد من القفز قفزة طويلة وعبور عهد رعمسيس كله والوصول إلى ما بعد عهد رعمسيس، علما أن عهد حكومة رعمسيس يمتد على 66 عاما. وفي هذه الحالة لا بد من غياب موسى عن ساحة الأحداث في هذه الفترة كلها، ويجب بروزه في عهد ابن رعمسيس. فمن هذا المنطلق ينقلون الولادة من ذلك الزمن إلى زمن رعمسيس، وينقلون موت فرعون إلى عهد ابنه. ولكن لماذا لا يمكن ذلك، ولماذا يخالف بيان القرآن الكريم؟ ولكن لماذا لا يمكن ذلك، ولماذا يخالف بيان القرآن الكريم؟ سأقدم لكم بعض الأمور بهذا الصدد بغية الإيضاح. ستتضح كل هذه الأمور بمجرد قراءات آيات القرآن الكريم، وقد نستخدم بعض المقتبسات من التاريخ مع أنه لا حاجة إليها في الحقيقة. وسأوضح أيضا لماذا لا يمكن قبول بيان الكتاب المقدس كلما عارض القرآن الكريم. إن المحور الأول لتركيزي هو لماذا نسلم أنه لا بد من أن يكون هناك فرعونان، فرعون في زمن ولادة موسى وفرعون تصدى له فيما بعد. ما هو السبب وراء ذلك؟ لماذا تورطنا في هذه المشكلة؟ إنه يجب أن يكون هناك فرعونان. السبب في ذلك عائد إلى بيان الكتاب المقدس وحده، وبسبب بيانه وقع الباحثون المسلمون والمسيحيون أيضا في ورطة، مع أن ذلك البيان ليس جديرا بالثقة أصلا. عندما أوضح لكم كل ذلك ستستغربون. لقد ادعى الكتاب المقدس ادعاء خاطئا على النقيض من القرآن، لأنه لم يكن كلام الله بل أدخله فيه الناس، وقام مؤلفوه بهذا التقدير. وظن المؤلف أن موسى عندما عاد لابد أن يكون فرعون السابق قد مات، وإلا لماذا خاطر بذكر هذا الكلام؟ هذا ما كان في ذهني حين قلت بأنه كلما مات فرعون تغيرت القوانين أيضا، لذلك تسنت الفرصة. ولكن لم يكن في ذهني حينذاك بعد كم مدة يكون قد مات وماذا يقول الكتاب المقدس. أولا سأتلو عليكم آية القرآن الكريم بهذا الصدد، ثم سأشرح مضمون الإشارات التي تشير إلى هذا الموضوع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين ميم. أبدأ بسم الله الذي هو طاهر وسميع ومجيد. هذا ملخص هذه الحروف الثلاثة بحسب رأي المصلح الموعود رضي الله عنه، أي طاهر سميع مجيد. تلك آيات الكتاب المبين، أي ستجدون في هذه الآيات
بينات تحل المعضلات كلها، وهذه الآيات تلقي ضوءا على المضمون كله وتشرحه شرحا مستفيضا. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. القصص 4. أي نتلو عليك قصة موسى وفرعون وتاريخهما بالحق ليتقوى إيمان الذين يؤمنون ويساعدكم على حل المسائل الخلافية. وقد أنزلت لحماية المؤمنين بوجه خاص ولتقويتهم. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا، أي كان قد اختار سياسة فرق تسد. فإذا كان بعض الناس يعزونه اليوم إلى دولة بريطانيا فهذا خطأهم، لأن ذلك بحسب القرآن الكريم يعزى إلى فرعون الذي يذكر عنه القرآن أمورا أخرى كثيرة أيضا، ويقول بأنه كان يحتل عظمة خارقة في زمنه. قتل كيف قدر، واها له كيف كان يبلغ المكائد التي إلى منتهاها. الحديث هنا عن هذا الفرعون وما يرسم الله تعالى له من صورة، هذا ما يجب أن تضعوه في الاعتبار، وستأتي أمور تتعلق بولادته وموته فيما بعد. وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم، أي لم يستضعف القوم كله بل فئة منهم، إذ كان فيهم أناس من قوم فرعون وأقوام أخرى أيضا، ففرقهم وجعلهم يتخاصمون فيما بينهم، وخطط أن يستضعف طائفة منهم بوجه خاص يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم. فكما يقول المفسرون وخاصة المصلح الموعود رضي الله عنه قد قام ببحث مستفيض في هذا الموضوع، أنه يراد منه الذبح الظاهر أيضا، أنه كان قد أصدر الأمر بذبح الأبناء وخاصة الابن البكر، فقام الله تعالى بإجراء مضاد أن قتل أبناؤهم. ولكن هذا بحث ثانوي. ما أريد توضيحه هو أن من معاني يستضعف أنه إذا أريد إسقاط قوم أهلكوا منهم أناسا ذوي صفات الرجال ولا تخففوا عليهم شيئا ولا تساعدوهم قط، بل اتركوهم وشأنهم ليتأوهوا ويضعفوا تلقائيا. وأبرزوا الضعفاء منهم الذين يملكون صفات أنثوية، ليس المراد من ذلك النساء، بل المراد هنا الذين يخضعون رأسهم أمام الغالب، ونتيجة ذلك أهلكوا أناسا ذوي عزيمة قوية. فسياسته هذه كانت ناجحة، ويبدو أنه كان فرعونا ذكيا جدا ولم يكن شخصا عاديا. لذا كلما ذكر الله تعالى فرعون في القرآن الكريم سرد أسباب استكباره وعظمته الدنيوية. إنه كان من المفسدين، إنه كان من المفسدين، ففرق بين الناس في الأرض وجعل بعضهم ضعفاء وبعضهم أقوياء، وأبرز الصفات السيئة وكبت الصفات الحسنة. هذا الفرعون كان مفسدا. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. الحق أن له علاقة مع الماضي، ولكن لما كان من المقدر أن يمتد موضوع نريد إلى المستقبل، لذا لم يقل الله أراد بل قال نريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض، أن نحسن إلى الذين جعلهم فرعون ضعفاء ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. يتبين من هنا أن هذا القرار لم يكن قد صدر فجأة، بل أراد الله تعالى أن يحسن إلى بني إسرائيل نتيجة ظلم فرعون إياهم، وكان من المقدر أن يتحقق فيما بعد. لذلك
بدأ الكلام بصيغة المستقبل، وكان من المقدر أن يتحقق فيما بعد، لذلك بدأ الكلام بصيغة المستقبل، مع أن الكلام من قبل كان عن الزمن الماضي من منطلق على في الأرض. إذن إن قضية تأييد بني إسرائيل هذه ممتدة على الأزمنة المقبلة، لذا تحدث القرآن الكريم هنا في صيغة المستقبل بدلا من الماضي، أي قد استخدم فعل المضارع. هنا أيضا يجري الذكر نفسه، أي أننا سنري فرعون وهامان وجنودهما ما كانوا يخافون، أي كانوا يخافون تحقق ما يقوله موسى عليه السلام. الآن أخبروني، من هما الفرعونان المذكوران هنا؟ هل كان فرعون في فترة ولادة موسى غير هذا الفرعون؟ لا مجال لذلك قط، إذ لا يذكر القرآن الكريم فرعونا آخر ولو بأدنى إشارة، بل يذكر فرعونا واحدا من البداية إلى النهاية، الذي يجري الحديث عن علوه بأنه كان يعتبر نفسه أعلى شأنا، فكان ينسج مكائد خطيرة، وكان مقدرا له أن ينال مرتبة سامية في التاريخ. ولا يمكن لأحد أن يثبت في التاريخ فرعونا آخر سوى رمسيس الثاني. حاز هذا القدر من الشوكة. صحيح أنه كان فرعون آخر في الماضي ويوجد ذكره، ولكن تاريخه مبهم جدا، وهو أشبه بالحكايات أكثر منه بالحقائق. أما هذا الفرعون الذي نحن بصدده فيقول عنه المحققون في العالم كله أنه كان عاليا في الأرض ومستكبرا، فالآيات القرآنية توضح الموضوع بنفسها ولا ينطبق مضمونها إلا على هذا الذي نتحدث عنه. فيقول الله تعالى: ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما، أي أننا سنهزم جنودهما، وإن هامان أيضا شخص من الزمن نفسه. وأوحينا إلى أم موسى أن ارضعيه. ترون أن هذا هو زمن ولادة موسى حين أصدر فرعون أمرا بذبح الأبناء وإبقاء النساء، وهذا الأمر يعيدنا إلى الآية التي تتحدث عما قام به الله تعالى من إجراءات مضادة. فقال تعالى: فإذا خفت عليه فألقيه في اليم، أي أول أمر صدر بعد ولادته لم يكن لإلقائه في اليم، بل كان الأمر لترضعه إلى فترة من الزمن، وإلا فإن عودته كانت مستحيلة تماما. إن استأنس بحليب أمه وأنشأ علاقة شخصية متينة معها وأعجب به ورفض كل حليب آخر، فهناك تهيئة لما يقوله القرآن الكريم، أي قلنا لها أن ارضعيه وسيهيئ الله له الأمن إلى ذلك الحين. وإذا ظهرت علامات بدا لك منها أن حياته في خطر، عندها يمكن أن تقومي بما أمرتك به ولا تخافي ولا تحزني، أي فألقيه في اليم. قد يكون المراد من اليم البحر أيضا أحيانا، ولكن المراد هنا هو النهر، أي ألقيه في نهر النيل. ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. إن حياته ليست مرتبطة بفوائد آنية ولا تتعلق بعواطفك فقط، بل قد أحسنا إليه إذ اصطفيناه لأعمال عظيمة. فلا تحزني لأنني أنا سأحميه، لأن الله تعالى يعتني بحماية الرسول أكثر من اعتناء الأم بولدها، لأنه يبعثه لحكم عالمية عظيمة، وهو الذي يجعله غالبا حتما. فبهذا الأسلوب طمأن الأمة بأن لو كان الأمر يتعلق بعواطفك فقط لكان الأمر هينا لينا، ولكن هذا الطفل مهم جدا ومن المستحيل ألا تحفظه، فليطمئن بالك.
ولكن لماذا التقط؟ النبوءة تتحدث عن فرعون نفسه الذي كان سببا لإنقاذه ليكون عدوا وحزنا، فقال لأم موسى ألا تحزني قط، وقال عن فرعون الذي أهله أنقذوه ظاهريا بأنه سيكون عدوا لفرعون ولآله أجمعين. وكان من المقدر أن يكون سببا لحزنهم أيضا. إذن هذا ذكر فرعون نفسه الذي ولد موسى في زمنه والذي في زمنه جرى قدر الله تعالى هذا، فقال تعالى إنهم كانوا خاطئين لذا عاقبناهم. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك. من هنا يتبين أن هذا ذكر لفرعون نفسه الذي تربى موسى في بيته. وقالت امرأة فرعون، علما أنه ليس هنا ذكر آل، يبدو أن بيان الكتاب المقدس أن امرأة فرعون لم تكن ممن التقطه، صحيح، بل كانوا أفراد العائلة الآخرون. والقرآن أيضا لا يذكر أي ابن لفرعون في ذلك الوقت، وكذلك الكتاب المقدس أيضا لا يذكر أي ابن له، بل يذكر الابنة. وهذا لأن الكتاب المقدس يقول بأن بنته التقطته، ثم يقول أن البنت تبنته. يؤيد القرآن الكريم الكتاب المقدس في أن الذين التقطوه كان أفراد عائلة فرعون، ولكنه يخطئ القول بأن تلك البنت هي التي تبنته، بل يقول بأن امرأة فرعون هي التي تبنته، ويقول أيضا بأنه لم يكن لها أولاد إلى ذلك الحين، لأن هذا الموضوع مذكور فيما بعد. عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون، أي نفعل ذلك سرا لأنه ليس عندنا أولاد حاليا، وكذلك إن لم يرزق بهم في المستقبل القريب أيضا يمكن أن نتبناه دون أن يعرف الناس من هو. وهذه العادات كانت معروفة عند الملوك منذ القدم، وكان ذلك شائعا عند بعض الأمراء أيضا، أنه من لم يرزق بالابن كانوا يذيعون كذبا وزورا أن زوجته حامل، وكانوا يرسلونها إلى مكان آخر، ثم كانت تعود بعد أن تتبنى طفلا لغيرها، وكانوا يظهرون أنه ولدها هي، وهي التي أنجبته. هذه الحكايات معروفة منذ القدم وهي صادقة أيضا. إذن فإن امرأة فرعون شهدت بهذا الأمر الذي يدخل في طبيعة المرأة، وقالت بأننا سنتبناه وننشر بين الناس بأنه ولدنا نحن. فهذا الحادث يوحي أن امرأة فرعون هي التي ربت موسى عليه السلام، وهو فرعون نفسه الذي استعلى، وهو فرعون نفسه الذي اصطدم مع موسى عليه السلام، وليس هناك ذكر لأي فرعون آخر. وإذا انتقلت ولادة موسى إلى زمن السيتي واعتبر ابنه رعمسيس فرعونا آخر الذي قام بأمور عظيمة فيما بعد، فالمشكلة هي أن زمنه يمتد إلى 10 سنوات فقط. وعندما ولد موسى عليه السلام كان رعمسيس الثاني بالغا من العمر 29 عاما فقط. ففي هذه الحالة لا يليق بالأم المذكورة آنفا أن تقول أن تتخذه ولدا دون أن تعرف أحد بذلك. أما إذا كانت لديها ابن وتقول على الرغم من ذلك بأن تتخذه ولدا إضافيا، فلا يمكن لها أن تقول لا يشعرون. القرآن الكريم كلام عظيم دون شك، ويلقي ضوءا على زوايا دقيقة جدا، ويمكنكم أن تؤسسوا بواسطته تاريخا قديما مجددا
دون الحاجة إلى أي كتاب آخر، وسيكون مطابقا لمقتضيات العقل تماما. ولأن الوقت المحدد لليوم قد أوشك على الانتهاء، لذا سوف نستأنف الحديث من هنا غدا، لكي لا تبقى هذه الأمور بحوثا معقدة وقائمة على أن شخصا قال كذا كذا من كتاب كذا وكذا، وليس واجب علي أن أرد على كل هذه السفاسف وأدخل في بحوث معقدة غير ضرورية، بل سأشرح هذا الموضوع بوجه عام في ضوء القرآن الكريم ومن خلال التاريخ، بغية تربية الجماعة العالمية وللزيادة في علمهم، وسيبقى تحقيقنا في هذا المجال جاريا. أما إذا كان أحد يريد أن يقول شيئا على عكس ذلك فعليه أن يؤدي حق التحقيق، عليه أن يتدبر كالمحقق في الموضوع من كل الجوانب، أن يرى ما قيل في حقه وما قيل في معارضته، ثم يجب أن يرسل بحثه مع ذكر المصادر، فسندرس تحقيقه حتما بإذن الله، ولكن لن نرسل من الآن فصاعدا الجواب على الرسائل التي نتلقاها عبر الفاكس. إن الفاكس شيء مفيد من ناحية، ولكنه من ناحية أخرى مصيبة أيضا.